شباب اليوم بدنا نعمل دجاج مع البروكلي. طبعا شو البروكلي بالعربي ما حدا حكالي، بس انتوا اكيد عارفين شو هو. بتمسكوا البروكليات، الحمد لله هذول مش زي الزهرة ما حدا باكله الا لحتى ينطبخ. بتحطه بالبخار. طبعا جهاز تاني $35 حقه اقل ما فيها، لحتى شوف كيف صار. ما تاخذ الريحة، طعمه زاكي ما تخافش. بتحط الدجاج بالمية وبتغليها، بتخلي كمان زنخة الدجاج تروح، وبتحط زيت زيتون وبتحط فيها الدجاجات اللي هلا طبخناهم. طبعا الزيتون بلش يفقع، شوف كيف عم بيجي على التليفون. حكيت لها 1000 مرة هذا التليفون ما تستعمليه، بس شو بدنا نساوي. هالمرة بتحط لك شوية ملح، ما تحط فلفل، ما في فلفل هون. بس بتحط هون بصل ناشف. ايوه زت زت، حلو حلو. بعدين تومة ناشفة، زت زت، عبينا تومة يعني فرش اسنانك بعد هالاكلة. 7 بهارات ونزلها. طبعا بتقدر تغير انت اللي بدك اياه. حط المي المغلية فوقيه، وبتبلش تحرك فيه لهالدجاج لحتى يستوي وتنزل المية. تحطه على الواطي طبعا مشان يقدر يشتغل. تمسك ايش شوية طحين وبتحمصه. شوف، تحمصه تحمصه، ما بدك يصير بالمرة. حط فيه الزبدة. زبدة محلية، حاول تكون كويسة وعضوية ممتازة. ضلك تحرك فيه تحرك فيه. هلا هون هاي احلى اشي فيها. زيت حليب، رد حرك، زيت حليب، رد حرك. هذا يعني يمكن بيعلك، بس رح يطلع بالاخير زاكي، وهذا اهم اشي بكل هالطبخة، انه يطلع كل هالحكي زاكي. هاي شوف ما احلاه، يعني ممتاز. كثافة 100%. وبتحط فيها ملح كمان مرة، لانه ما بكفي الملح الثاني، بس طالما هذا ملح صخري يعني ما حصيرش في عندك مشاكل في الضغط. وهي بودرة مرقة الخضار اللي راح نحط فيها اللينك هون. هون او هون او هون او هون، واحد من هدول المحلات. بعدين طنجرة رابعة ولا غلطان حتى كم من طنجرة، بتحط فيها شوية سمنة والرز، وتبلش تخلطه مع بعض. شوف ما احلاه. كمان مرة ملح. بنحط احنا ملح اكثر من اي اشي تاني بهالبلد. يعني لما انا اعمل شوية ملح مع بطاطا بيقولوا لي ما بصيرش تاكل هيك، اما هون زيت ملح زي ما بدك. مي بغلية. تحركها تحركها وتحركها. بعدين احلى اشي بتسكرها، عرفت؟ شوف هاي اهم اشي. وايت رايس. اوعك تحط اي لون تاني. ما تحط احمر، ما تحط اخضر، خليه دائما ابيض. اوكي؟ بلاش بعدين بالمرة ما حدا ياكل. تمسك البروكليات اللي عملناهم قبل ساعة، هذا كله مسلوق، بتحطه. بتبلش تحط فوقيه ايش؟ بقية المكونات للطبخة. عبيه مشان ما حدا يحكي ما اكلت وما اكلنا وما ضل عندي وما ضل لي. تحط الدجاج فوقيه بطريقة متناسبة. بعدين بتحط عليها شوي من الورقة البيضة اللي سويناها، تغطسه زي ما بقولوا. بعد ما تغطس أول تغطيسة هون، بتحطه بهالشمسات مع شوية رز. صحتين يا شباب.